اذكر واحد مره بيقول متى هذا اللي بيحصل انها بتزول؟ متى؟ قلت انا شعر القرآن ما قال متى، القرآن ما قال إن متى، كيف بدنا نعرف يعني متى؟ لحد ما يوم سنة 1992 وقعت تحت ايدي محاضرة للأستاذ الراشد، والراشد مشهور، محمد أحمد الراشد، مش هيك؟ صاحب كتاب الرقائق والعوائق والمسار والمنطلق وصناعة الحياة، وله كتب كثيرة، عراقي هو. وهذا مش اسمه محمد أحمد الراشد يعني، المهم يعني قصدي في أسماء أحيانا مستعارة، المهم معروف الرجل الآن موجود أطال الله في عمره. طيب معطي محاضرة حول النظام العالمي الجديد، كانت طالعة موضوع النظام العالمي الجديد، وهذه المحاضرة مفرغة مكتوبة، فعم بقرأ في المحاضرة مفرغة، وإذا به بعطي مبشرات الرجل. شو بقول؟ باختصار إنه طبعا هو يبدو إنه في سنة 48 كان واعي، يعني ممكن يكون عمره 11 سنة أكثر أقل شوية. بقول إنه لما أعلن عن قيام دولة إسرائيل، بتعرفوا أعلن عن قيام دولة إسرائيل هون 15/5/1948، كانت لنا جارة في بغداد، هذه الجارة إيش؟ يهودية كبيرة عجوز، فدخلت البيت عند أمي تبكي. طب فأمي بتقولها ليش أنت بتبكي واليهود فرحانين؟ اليهود فرحانين على إيش؟ على الدولة. فقال سمعتها بتقول لها إنه هذه الدولة وجدت لذبح اليهود، يعني ما قالها ذبح اليهود، وراح تدوم 76 سنة، راح تدوم 76 سنة. فأنا لفت انتباهي، قلت طب امرأة عجوز تقول هذه الدولة لذبح اليهود، تحليل سياسي، ممكن تحليل سياسي، مش هيك؟ هذه مؤامرة هيك، تحليل سياسي، لكن 76 معناته ممكن يكون في عندهم نبوءة الجماعة. طب وإذا عندهم الجماعة نبوءة احنا نصدق يعني؟ لا، لكن القرآن ايش يقول؟ وآتينا موسى الكتاب وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب، فيفترض النبوءة وين تكون موجودة؟ في التوراة. ضروري تكون التوراة محرفة كلها، إذا تحرفت كلها معناته مش هي. شو معناته محرف؟ هو وفي عليه زيادة وفي منه نقصان، تمام؟ معناته ممكن نبوءة تكون موجودة وعندهم محللينها وعارفين انها راح تدوم سنة 76 سنة. قلت طيب ممتاز، احنا ما بنصدق اصلا بنبوءاتهم، ولكن ممكن يكون نبوءة صحيحة، لانه التوراة فيها صح، فيها حق وفيها باطل البشر، مش هيك؟ قلت اذا ممكن تكون هذه سامعة من الحاخامات. طب نفحص احنا، نفحص القرآن، اذا في القرآن موجود معناته بيستحق الامر الاستمرار. طيب اول نظرة في الموضوع ما يلي: 76 يفترض تكون قمري، 76 خلينا نصدقها اول شيء، 76 يعني قمري. ليش؟ لانهم هم بيتعاملوا بالشهر القمري، اليهود على فكرة بيتعاملوا بالشهر القمري، وكل 3 سنين بيضيفوا شهر مشان تظل السنة القمرية مع الشمسية، بحيث تيجي اعيادهم في المواسم، فبيعملوا اشي اسمه نسيء، بيلعبوا يعني برضه النسيء مشان مش زينا احنا رمضان بيجي بالصيف وبالشتاء وبالخريف لا، هم بيعملوا نسيء، كل 3 سنين بيضيفوا قمري، يعني 74 شمسي، يعني 74 شمسي، ما هو 76 قمري 74 شمسي تقريبي برضه. طيب طب كيف بدنا نعرف الآن؟ احنا بدنا نفحص في القرآن، بما انه كان قبل بسنتين في موضوع الاعجاز العددي طالع، معناته صار في خبرة في ايش؟ في العدد القرآني. اذا كان لابد من مقدمة معرفة الاعجاز العددي كمقدمة مشان نستطيع ندخل لهذا الكتاب اللي هو تبيانا لكل شيء، وكل شيء فصلناه تفصيلا. اصلا هذا تعقيب عن النبوءة، وكل شيء فصلناه تفصيلا. طيب
لاحظوا، أتوقف شوي وأذكر موضوع سورة الكهف. قصة الكهف 18 آية في سورة الكهف، سبق قلنا إنه السورة هي السورة 18 في ترتيب المصحف، وكم من آية قصة الكهف 18. طيب، أم حسبت أن هي بداية القصة لعند قول الله ولبثوا في كهفهم. شو الجواب بعد ولبثوا في كهفهم؟ 300 سنين وازدادوا 9. يعني قديش؟ 309. عد الكلمات. أم حسبت أن حتى توصل ولبثوا في كهفهم، تتفاجأ إنه بعد كهفهم شو في؟ الكلمة رقم 309. الكلمة رقم 309 تأتي بعد كهفهم، معناته بعد كلمة بعد جملة ولبثوا في كهفهم شو بيجي؟ 300 سنين وازدادوا 9. وشو بيجي؟ الكلمة 309. فكان إذن هذا بدل على إنه ممكن مرات الكلمة ترمز إلى سنة، ممكن الكلمة ترمز إلى سنة. هايو 309 كلمة، 309 صدفة في القرآن. في شيء صدفة، هذا في كتابك أنت في صدفة. في الله، كتاب الله كله مراد. يعلم الله ولا لا يعلم؟ يعلم. بيعلم في كتابه ولا ما بيعلمش؟ بيعلم. بيصدف في كتاب الله شيء؟ لا يصدف. كتبنا بيصدف؟ ممكن يصدف في كتبنا. طب ليش الله سبحانه وتعالى؟ على فكرة نظرنا في هذه المسألة هذه بالذات 309 ونتج عنها كتاب اسمه لتعلموا عدد السنين والحساب 309. لتعلموا عدد السنين والحساب 309. هذا الآن موجود الكتاب، نتج عن هذه الملاحظة لحالها بس، مش موضوعنا هذا الكتاب، مش موضوعنا هذا. قلت لنفسي خلينا نفحص في سورة الإسراء. قبل ما نفحص 1948 زائد 74 سنة 2022 شو كانت؟ على فكرة 1948 كانت 1367 هجري. 1367 1367 زائد 76 قمري 1443. إذن إسرائيل ممكن حسب هالعجوز اللي سامعة بتزول 2022 أو 1443. يعني ما هن أصلا 2022 بيلتقوا مع بعضهن، 2022 مع 1443 بيلتقوا أظن ب 209 يوم أصلا، يعني بيلتقوا بأكثر 2022، لأنه كل سنة ميلادية فيها سنتين قمريات، كل سنة في ميلادية فيها سنتين قمريات، مش هيك؟ حتما. ليش حتما؟ لأنه السنة القمرية أقل ب 11 يوم، فحتما كل سنة شمسية فيها سنتين قمريات. تمام؟ لكن هون 1443 و 2022 بتلتقي بعدد كبير من الأيام. طيب 2022 1443. قلت ممتاز. لاحظوا الآن قلت بدي أعد عدد الكلمات على ضوء تجربتي مع سورة الكهف. 309 كلمة، 309 سنة. بدي أعد من بداية وآتينا موسى الكتاب، بديت من النبوءة، وآتينا موسى الكتاب لآخر كلام في النبوءة اللي هو فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وقلنا لكم إن وعد الآخرة لم يرد في القرآن إلا مرتين، في البداية والنهاية، معناته من البداية إلى النهاية هاي في إشي. فبدأت أعد الكلمات، وقتها ما كانش يعني في برامج كمبيوتر تعد هذا الكلام، سنة 92. وآتينا موسى الكتاب، وأنا بعد، انتبهوا الآن وهذا مهم، وأنا بعد كان في ذهني رقمين أو عددين، يعني 2022 أو 1443 يا الهجري يا الميلادي. عد فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا، الآية 104. وإذا عدد الكلمات 1443. هاي أول قضية. انتبهتوا من وين مسكت المسألة؟ طب ما هو أنا قاعد بعد وفي ذهني رقمين، أنم رقمين 2022 1443، تيجي الصدفة يعني تعطيني 1443. طبعا هن رقمين بس،
يا 2022. بعدين العدد كبير، احتمال الصدفة مش وارد، احتمال الصدفة مش وارد، عدد كبير. فإذا عدد الكلمات من أول بداية في النبوءة لعند آخر كلام في النبوءة قبل، يعني بعدين بصير تعقيب على النبوءة، 1443 كلمة. طيب، وموسى عليه السلام ايش يقول؟ يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم. خذوا من بعد هذه الآية، لأنه مين المقصود فيها الأرض المقدسة؟ فلسطين. في آية غيرها؟ فيش. خذوا من بعد هذه الآية 1443 آية، شو بكون؟ جئنا بكم لفيفة. إذا يلتقي هون 1443 آية بعد قوله تعالى يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا مش هيك؟ خذ بعدها 1443 آية. إذا أنت في الآية 104 وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفة، وإذا الكلمة لفيفة هي الكلمة 1443. هون بدي أتوقف شوية صغيرة وأعطيكم فكرة التالية. البشرية كانت بتكتب بطريقة معقدة جدا في يوم من الأيام، حتى تم اكتشاف ما يسمى بالأبجدية، ولا يعد من أعظم الاكتشافات في تاريخ البشرية. ليش؟ لما الصيني بكتب ب 5000 حرف رمز يعني، والياباني زيه، وبقولوا الصينيين اختصروها في الأخير 1500. منيح ما أولادنا يعني يحفظوا 1500 رمز. والفراعنة كنت تشوفوا برسموا رسم، لحد ما جت فكرة عبقرية مين وراءها مش موضوعنا الآن، لكن أقل شيء تقديرها قبل الإسلام ب 1600 سنة أجا واحد وضع الأبجدية 28 حرف عربي. ال 28 حرف هذول أول من أخذهم عن العرب اليونان، واليونان لحد الآن شو بيقولوا؟ ألفا عن الألف، بيتا عن الباء، وعن الدال شو بيقولوا مثلا؟ دلتا، وعن الجيم أيوة. وعن اليونان أخذت كثير، إلى درجة إنه معظم الأبجديات اللي تشوفها أو كلها حتى اللي في العالم الآن مأخوذة عن العربي. والترتيب العربي موجود، مثلا KLMN كاليمون، اللي بالانجليزي هاي KLMN شو هي؟ كاليمون. هذه مش بس موجودة في الانجليزي وكثير لغات مرتبة KLMN. QRST كورشات وكورست. AB أب. هذه من آثار ايش؟ الأخذ ايش؟ بما فيه العبري أخذين عنا. وأنا ليش بقول هذا الكلام؟ لأنه في ناس ما بدروش شو التاريخ ولا بيعرفوا تاريخ هذه المسائل، بقول لك هذا الأبجد هوز وكذا وما فيه من جمل، هذا من اليهود مأخوذ، من اليهود. هذا ما بتعرفوش شيء، مش قاريين شيء انتوا ولا بتعرفوا تاريخ شيء أصلا. هذا كلام في الهواء. ناس ما بيعرفوش أصلا تاريخ، بيعرفوش تاريخ وبيعرفوش إنه العرب هم اللي وضعوا الأبجدية، وإنه كل أبجديات العالم مأخوذة عن العربية. اللي وضع الأبجدية هذا شو عمل؟ رتبها أبجد هوز حطي لعند وين؟ سخذ ضغ. وأجا شو عمل؟ رتبوهن ترتيب زي ما بتعرفون، والألف 1، الباء 2 3 4 5 6 7 8 9 10 عند الياء. بعد الياء شو قال؟ 20 30 40 50 60 70 80 90 100 تطلع القاف 100. بعدين 200 300 400 500 600 700 800 900 1000. الغين ضغ غين 1000. هذا بسموه الآن حساب الجمل. اللي وضع الأبجدية هو اللي وضع الحساب. ليش؟ لأنها مكتملة الصورة. شو هو كيف مكتملة؟ من 1 ل 9 آحاد، من 10 ل 90 عشرات، من 100 ل 900 مئات، ألوف، 1000. غين مكتملة. في حين في العبري مثلا، في العبري عند كورشت 400. شو ال 400 هاي؟
يعني كورشت ما هو اخذوها عنا، كل اكثر اللغات اخذتها عنا. انا شفت 13 لغه، 13 لغه ماخذ الابجديه العربيه بنفس القيم العدديه، 1 2 3 كان لعند 10 20 30 بما في العبري، والعبري نفس الموضوع، بس تنتهي عند كورشت. كورشت شو هي؟ طب ال 400 هذه مش كامله. وين الكمال؟ في العربي آحاد عشرات مئات ألوف، هيك قصده، هيك قصده. وإلنا دراسات ثانية في موضوع. فهذول الناس اللي يقولوا إنه هذه حساب الجمل هذا بسموه شو اسمك مثلا؟ صبحي. الصاد 90 والباء 2 والحاء 8 والياء 10، هذا مجموعهن بسموه جمل صبحي. تمام؟ مجموعهن جمل كذا. طب ايش يعني الجمل؟ هم غالبا استخدموه في التاريخ. في التاريخ كانت الابنيه القديمه او القبور القديمه اذا عليها مثلا قبور عليها ابيات شعر بيكون مؤرخه في عباره، لو حسبت هذه العباره بتعرف تاريخ الوفاه او تاريخ بنايه معينه في القدس، استخدموه في التاريخ. بعدين في بعد الاسلام ناس ولدوا اشي جديد بعنيناش. احنا بدنا لما نزل القرآن شو كانت لغة العرب؟ كان الجمل من ضمن لغة العرب، كان الجمل من ضمن لغة العرب وهم المخترعينه اصلا. واليوم الجمل بيستخدموه في الشعوذة وبيستخدموه في الابراج وتفاصيل من هذا القبيل، وهذا بعنيناش. احنا بدنا الجمل ببساطته. لما طبقنا في القرآن قدمنا بالمقدمة التالية، لاحظوا انه طالما انه لما نزل القرآن بلسان عربي مبين، وطالما انه الجمل من اختراع العرب، وطالما العرب اقل شيء 1600 سنة قبل الاسلام بتكلموا في الجمل، معناته ممكن القرآن فيه. تفضلوا، واذا في مئات الامثلة في القرآن معجزة كمان فيها جمل. فاللي بيقول دليلك انه الجمل موجود في القرآن موجود، في اكبر من هيك دليل؟ لما يكون في القرآن موجود شو يعني؟ شو يعني؟ يعني لو ورد حديث صحيح قال في القرآن جمل، بيكونش اقوى من انك تجد في القرآن مئات الامثلة في الجمل، لانك القرآن تستنطق القرآن موجود، نظام موجود، شاءوا ام ابوا موجود. انتبهتوا كيف؟ طب ليش جبت الجمل؟ لانه لفيفة قديش كان ترتيبها؟ قلنا 1443. فأخذت جمل، فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. فطلع في مفاجأة، المفاجأة ما يلي: يا إما بتقرأها قراءة حفص أو تقرأها قراءة ورش. طبعا احنا بنتكلم عن المكتوب مش المقروء. ورش شو بقول؟ فإذا جاء وعد الآخرة جئنا، مش جينا، جئنا بكم لفيفا. وحفص شو بقول؟ فإذا جاء وعد الآخرة. وهذا اللي بتفرق عن بعضهن همزة بس، والهمزة شو قيمتها؟ 1، لأنه في الأبجدية بعطوا عفوا في الجمل بيعطوا الألف 1 والهمزة 1، عشان هيك 28 حرف. وفي الأبجد ألف باء تاء ثاء 29، لأنه بفرقوا بين الألف والهمزة. إذا الترتيب الألف باء تاء ثاء 29، ترتيب أبجد هوز 28، لأنهم بدمجوا بين الألف والهمزة في القيمة، بعطوا كل واحد 1. فلما حسبت بقراءة ورش فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا، وإذا مجموع الجمل 2022، هي الصدفة الثانية. وإذا المجموع كم؟ عجيب، كلمة لفيفة، كلمة الآية اللي فيها لفيفة تطلع الآية 1443 من عند يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة، وتطلع لفيفة هي الكلمة 1443. ولفيفة هي اللي تكمل في الجمل، فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفة 2022. طيب شو بعقب سبحانه وتعالى؟ وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وفسرناها هاي على فكرة، فيها إيش معناها. طب ما دام بالحق نزل ليش بقول كان بكفي وبالحق أنزلناه؟ ليش هاي وبالحق نزل؟ ترجعوا لمحاضرات وعد الآخرة في تفصيل. طيب إذا كانت كلمة لفيفة الكلمة 1343، كلمة لفيفة في النبوءة 1300 من أول 1443، معناته وبالحق شو رقمها؟ قول وراي 1444، أنزلناه 1445، وبالحق 1446، نزل 1447. مجموع هدول
5782. شو هو ال 5782؟ هذا التاريخ العبري في 2022. هذا التاريخ العبري في 2022. لانه اذا بدك تعرف دائما التاريخ العبري كيف بتعمل، سنة 1 ميلادي كانت 3760. 3760 1 ميلادي 3760. الان شو بتعمل؟ مثلا احنا ب 2013 بدك تعرف التاريخ العبري بتضيف 3760 زائد 2013 تعرف التاريخ العبري. طبعا بيغيروهم من وين؟ اخر 9 اول 10 بتغير الشهر. طيب العبري والهجري والميلادي يجتمعوا في حارة واحدة، معناته القضية تستحق البحث. هذه مش الدليل، هذا مش دليل، هذا مش دليل، هذا معناته القضية تستحق البحث. ولما بدأنا نبحث من سنة 1992 ل 2013 المعطيات الموجودة الآن لا بكفيها لا كتاب ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5، كله بقول 2022، كله بقول مش 10 ملاحظات ولا 100 ولا 200 ولا 300 ولا 400 ومن القرآن. طبعا ما بيصلحش ان يعني هذا المقام بدها شرح وتفاصيل، لكن انا الان بدي احاول ابسط بعض الامثله البسيطه، مش اني اشرح الموضوع. الان موجود 3 كتب في الموضوع، في كمان معطيات اكثر من 3 كتب، كمان 3 المعطيات الموجوده بالتفاصيل كلها بتقول 2022. لانه بعض الناس بظن انه احنا نتنبأ بالغيب، لا، احنا نستقرئ القرآن فاندهشنا من موافقات، ما بنقدرش نقول 100% بيحصل. احنا ما بنقولش 100% بيحصل، احنا ملاحظين في القرآن اللي هو تفصيل، وكل شيء فصلناه تفصيلا موجود بشكل مدهش. كن قال لك انت بتتنبأ بالغيب، هذا نوع من السذاجة. احنا نتنبأ بالغيب ولا بنستنطق القرآن؟ الآن يقولوا لنا شو معنى هذه الأنظمة في القرآن نفسه؟ إيه كيف موجودة؟ مثلا لم نترك ولا احتمال عقلي إلا مارسناه منها، وهذا اللي بدي أقوله طبعا مش موجود في الكتب، يعني بقصد بعدين أجت ولحد اليوم بيجي، لحد اليوم وامبارح. لاحظوا لما بقول لحد اليوم هذا صحيح، يعني اليوم كان في معطيات طبعا، وامبارح كان في معطيات، كل ما بحثت في معطيات بتأكد الموضوع.